أحببته في الله حتى إنني أهذي به في يقظتي ومنامي. أهذي به، هو حاضر أبدا معي، ما غاب عن عيني إلا لاح في أحلامي. في الله أهوى طبعه وجماله، وهواه يجري في دمي وعظامي. فإذا غفوت بدت رؤاه بخاطري. فإذا غفوت بدت رؤاه بخاطري، وإذا صحوت بمشربي وطعامي. قلبي وعقلي بل جميع مشاعري قد حازها مني وزاد هيامي. قولوا لمحبوب الفؤاد ونوره، هو لي كمثل الماء يروي الظام. عاهدته أن يبقى مني كروحي، يحيا ما دام له نبضي وأنسامي. خليلي وإن طال النوى عشقته، أبت لغيره أن تكتب أقلامي.